اخوان، السيارات مدفوع جمركها وضريبتها وجاهزه، يعني ياخذها يحط لها بس رقم. ووكلاء عندي بجميع المحافظات لغرض البصمة بدائرة المرور. اللي يريد حادث اخوان راح اخلي رقم الشاصي اعطيه اياه وخلي الحادث باول تعليق. بس انتبهوا، الله يعطيكم العافية. اخوان، هاي سيدونا كيا سيدونا full عدل فتحه، 6 سلندر، 7 راكب تجي، وهذا شاصيها واضح عندكم، وسعرها 236 ورقه. وهذا الداخل مالها، تجي بصمة full مواصفات، ماشي 24، شاشة وكاميرا، كشنات جديد، ثلاث قطع تبريد، بيبان كلها كهرباء، بيبان كلها كهرباء، الخلفي كهرباء والسلايد كهرباء، ثلاث قطع تبريد، بردات جانبيه. كلش حلوة السياره. يريد له سيارة مال سفر عائله، هاي سيارة روعه، 236 ورقه. هاي الفئة مالت AX، حساسات خلفيه. زين، وعندكم 21 تريل هوك كومباس، 168 ورقة. وهذا شاصية وهذا الداخل ماله، يجي هذا full عدل فتحة، ماشي 3000، شاشة وكاميرا، full مواصفات، يجي عدل فتحة، four wheel. هاي الفئة مالته، وهذا شاصية، خاف ما واضح عندكم. زين، عندكم black top شيروكي 2021، وهذا شاصية شيروكي 2021، وهذا شاصية، 298 ورقة، full عدل فتحة، يجي black top، الفئة مالته، ماشي 13، شاشة وكاميرا وبصمة وكشنات جلد. زين، four wheel سيارة، باب كهرباء، full عدل فتحة، تجي فئة مالته black top. 298 ورقة. زين، عندكم كونكس شفر كونكس 2020، وهذا شاصية وهذا عندكم. 148، وهذا الداخل ماله، ماشي 32، شاشة وكاميرا وبصمة وكشن كهرباء. هذا الأسود الثاني هم 2020، وهذا الشاصية، 152، وهذا الأسود هم 152، وهذا شاصية. هذا اللي معرض له دبل الزبائن. ايش تردون؟ سيارات متوفرة عندنا اخوان، شنو ببالكم؟ سيارات متوفرة عندنا، كونكسات. زين، سورنتوات 4 سلندر متوفر. شنو ببالكم؟ سيارات موجود عندنا، كونات عندنا، صولات عندنا، شيروكي عندنا متوفر. وحياكم الله واهلا وسهلا بكم.